السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو كيفاه نديرو لا ميزاجور تاع لو بري داشا اي لو بري دو فونت اوتوماتيكمون من سيزي لو بون دو ريسبسيون. الحاجه الاولى نروح لوبسيون باش ناكتيفي لوبسيون تاعي. نروح اوبسيون ونروح هنايا كونفيغوراسيون. جينا نحوس على لا ميزاجور اوتوماتيك. ميزاجور هاي لا ميزاجور اوتو بري. نديرها ندوبل كليك بلا غوش تاع لا سوري وندير هنا ندير بري اوتو. هالا راهي 1 معناتها ري اكتيفي. جينا لو بوطون ابليكي كليكي عليه ندير فيرمي ونروح للبون دو ريسبسيون تاعي. ها هو اللي جاي في اشا بون دو ريسبسيون. نديرو نوفو. قبل ما نديرو نوفو نشوفو قبل باغ اكزومبل غادي ندو لارتيكل ا كوم اكزومبل. هنايا لو بري داشا 1500 بري دو فونت 1950. غادي نديرو البري داشا تاعنا باغ اكزومبل 2000 دينار ونشوفو لا يتبدل اوتوماتيكمون. ندير هنايا نوفو. نجي هنايا فورنيسور نخير ان فورنيسور باغ اكزومبل ديفير. نجي هنايا ديزينياسيون ولا ريفيرونس ارتيكل نحوس على البرودوي تاعي باغ اكزومبل ارتيكل. ها ولا خرج كتبت ا خرجوا لي كاع لي زارتيكل. ندي ارتيكل ا. هاولا لارتيكل ا كونتيتي اكتويل 0 عندنا لو بري 1500 دينار. حنا اش غادي نديرو لو بري تاعنا دار 2000 دينار. اوكي نجو هنايا لو نوفو بري دو فونت تي تي سي. دونك هنا عندك اون تي في ولا ما عندكش تجي هنايا لارتيكل تاعنا وتسيزي لو نوفو بري راك باغي تبيع بيه. صح دروك هنايا ندير باغ اكزومبل 2500 دينار. هاولا لو نوفو بري دو فونت تاعي وهذا لو بري داشا اللي شريناه. كاين اون دوزيام ميثود تاني هنا باش نحسبو لو نوفو بري دو فونت. نروحو نستعملو لا مارج فونت كيما راكم تشوفو هنا سي 25%. نجي هنا نقول له ديرها لي 30%. ها فوالا 30% عطاني 2600 دينار. دونك عندكم لي دو ميثود سوا تابليكو اون مارج سوا تكتبو لو بري ديريكتومون. ونهود بلا فليش با تاع الكلافي. راكم تشوفو هنا سي بون. هايلا خرجوا لي لي مونطون تاوعي. غادي نطلع شويه هاد لابار هادي. كاينه اون اوبسيون هايلا كسموها ميزاجور بري. كيما كنت قادر نخلي هادي هاودا هاد لابار ونهود بهاد لاسونسور هايلا هنايا نهود ونطيح فيها. دروك مين اكتيفينا لوبسيون تاع ميزاجور غادي يكتب لي هنا ام. وكان يكتب لي ام معناتها دار لا ميزاجور. نجي هنايا اونجستري. هاولا اونجستري. هاولا افيشا لي ام معناتها ميزاجور. نخرج منا بون ريسبسيون تاعي ونروح لا ليست دي زارتيكل. دوك هنايا لا ليست دي زارتيكل كانت ديجا محلوله دوك ما تبدلش. غادي نقول لها غافريشير. ها فوالا لو بري داشا تاعنا ها ولا 2000 دينار. لو بري دو فونت 2184. جو تبدل اوتوماتيكمون. دروك نشوفو لو كا وين لو فورنيسور ولا بدلنا لو بري داشا. باش ندير نعاود نولي البون ريسبسيون تاعي نولي لو بون ريسبسيون تاعي. نجي هنا ندوبل كليك نكليكي على موديفي. هنايا كاين حاجه الا نديروها قبل ما نموديفو سينو ما غادي يدير والو لوجيسيال ما تيدير ليه موديفيكاسيون. ولا عندنا هنايا هذاك لو ام. هاد لو ام كان ما نقلعاش منا غادي نخرب هنايا ما غاديش يدير لي ميزاجو. دونك الحاجه الاولى هنايا في الام الا نمحيها نخليها فيد ونجي هنايا ونكتب لو بري تاعي جديد. نديرو ان اكزومبل غادي نخلي هنايا لو ام اكتيفي. ها هو لو ام. غادي ندير هنايا 1900 دينار. هايلا 1900 دينار وندير اونجستري. نروح نشوف اسكو لارتيكل تاعي لو بري داشا ولا 1900 دينار. تشوفوا ما تبدلش قاعد 2000 دينار. داكور دوك نعاود نولي البون ريسبسيون دوبل كليك على البوطون موديفي. نهود عند لاكاز تاعي ام هادي نمحيها ونخرب على روحي. ها ولا دروك هنايا نعاود نكتب 1900. ها ولا ولا بلا ما نعاود نكتبها يعاود نجي هنايا ندير اون مارج تاع 30%. هايلا ها ولا عاود حسبها لي وندير انجستري
فيرمي نعاود نولي لارتيكل تاعي نكليكي على رافريشير ها ولا تبدلت. دونك هذه هي لا ميزاجور اوتوماتيك دي بري داشا اي بري دو فونت.